انا كنت فلورنتينو بيريز نبيع مبابي ونشري الرحيمي. قلت لك عاوتاني كاين les nominés، كاين gardien de but ديال جنوب افريقيا ويليامز. بعيد، زيد. علاش قطعتيني في هذه؟ ما عجبتكش؟ آه صافي، مرورا الكرام. مرور، اسمعني، لا دابا تهضر معك معقول. وهنينا عاوتاني غادي تدوخ عليا الصباح هذا. اسمعني اسمعني اسمعني، عنده le profil ديال بنزيما، عنده ال profil ديال بنزيما تقريبا، ناقصو شوية د la technique ديال بنزيما، parce que بنزيما quand même très bon technicien، تيضرب بالراس، تيجري، تيماركي صحيح، parce que شفتو خدا واحد 3 كيلو، 3 4 كيلو ديال les muscles، تبارك الله عليه، ولا vraiment ما تغلبوش physiquement aussi، il est devenu très rapide. هذا اللعب ديال ريال مدريد الجديد، فهمتيني، parce que البارسا ما تتلعبش بال neuf souvent، neuf pur. ولكن انا تنقول امين بيروك وصحابه اللي تيشريو ويبيعوا في الريال مدريد، تنقول لهم يبيعوا مبابي، فهمتيني، يبيعوا لشي فرقه الانجليز، ما الامارات، ما السعوديه، ما شي حاجه، ويشريوا الرحيمي. الرحيمي مع دياز تما بجوجهم، لا لا، ما لا تنشوفوا زعما هذيك الفرقة ما تخلعوش والله لا خلعاتو. ونتخاطر انا وياك، الا ما ماركاش 20 بيت في العام مع الريال مدريد، انا ما نعاودش نعتزل.